بسم الله الرحمن الرحيم رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم يا رب العالمين يا من بيده ملكوت السماوات والأرض، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترزقنا ذرية صالحة مباركة، وتهب لنا ذكرا يقر به أعيننا ويكون عونا لنا في الدين والدنيا. اللهم يا خالق كل شيء، يا من تهب لمن تشاء إناثا وتهب لمن تشاء الذكور، نسألك من فضلك العظيم أن ترزقنا ولدا ذكرا بارا تقيا نقيا، جعله الله قرة عين لوالديه. اللهم يا وهاب يا رزاق، اجعل حملنا سهلا ومولودنا معافى سليما من العيوب. اللهم إنا ندعوك كما دعاك نبيك زكريا عليه السلام حين قال رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين، فاستجب لنا كما استجبت له. اللهم يا من أنبت مريم نباتا حسنا وكفلها زكريا، أكفلنا برحمتك وارزقنا الذرية التي نتمناها. اللهم يا من بيده نواصي العباد، لا تحرمنا من لذة الوالدة الصالح، واجعل بيتنا مليئا بالأفراح بوجود ذرية تسبح بحمدك وتعبدك. اللهم ارزقنا ذكرا مباركا يكون حلفا صالحا لنا يا رب العرش العظيم. اللهم إنك أنت العليم القدير، قدر لنا ما تقر به أعيننا وتطمئن به قلوبنا. يا رب ارزقني ولدا ذكرا، يا رب ارزقني ولدا ذكرا، يا رب ارزقني ولدا ذكرا. اللهم يا من بيده الأمر أعطنا سؤلنا ولا تحرمنا فضلك يا كريم يا وهاب. اللهم إنا نسألك بأنك الله الذي لا إله إلا أنت أن ترزقنا من الذرية ما يقر العين ويفرح القلب، ذكرا مباركا يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا من لا ينام ولا يغفل، احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بركنك الذي لا يرام، واحفظنا بعزك الذي لا يضام. اللهم اجعل سعينا مشكورا وذنبنا مغفورا وعملنا متقبلا، وارزقنا بنين وبنات يكونون قرة أعين لنا في هذه الدنيا وذخرا لنا في الآخرة يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، فاقبل دعاءنا ولا تخيب رجاءنا. يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم يا رب العالمين يا من بيده ملكوت السماوات والأرض، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترزقنا ذرية صالحة مباركة، وتهب لنا ذكرا يقر به أعيننا ويكون عونا لنا في الدين والدنيا. اللهم يا خالق كل شيء، يا من تهب لمن تشاء إناثا وتهب لمن تشاء الذكور، نسألك من فضلك العظيم أن ترزقنا ولدا ذكرا بارا تقيا نقيا، جعله الله قرة عين لوالديه. اللهم يا وهاب يا رزاق، اجعل حملنا سهلا ومولودنا معافى سليما من العيوب. اللهم إنا ندعوك كما دعاك نبيك زكريا عليه السلام حين قال رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين، فاستجب لنا كما استجبت له. اللهم يا من أنبت مريم نباتا حسنا وكفلها زكريا، أكفلنا برحمتك وارزقنا الذرية، أكفلنا برحمتك وارزقنا الذرية التي نتمناها. اللهم يا من بيده نواصي العباد، لا تحرمنا من لذة الوالدة الصالح، واجعل بيتنا مليئا بالأفراح بوجود ذرية تسبح بحمدك وتعبدك. اللهم ارزقنا ذكرا مباركا يكون حلفا صالحا لنا يا رب العرش العظيم. اللهم إنك أنت العليم القدير، قدر لنا ما تقر به أعيننا وتطمئن به قلوبنا. يا رب ارزقني ولدا ذكرا، يا رب ارزقني ولدا ذكرا، يا رب ارزقني ولدا ذكرا. اللهم يا من بيده الأمر أعطنا سؤلنا ولا تحرمنا فضلك يا كريم يا وهاب. اللهم إنا نسألك بأنك الله الذي لا إله إلا أنت أن ترزقنا من الذرية ما يقر العين ويفرح القلب، ذكرا مباركا يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا من لا ينام ولا يغفل، احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بركنك الذي لا يرام، واحفظنا بعزك الذي لا يضام. اللهم اجعل سعينا مشكورا وذنبنا مغفورا وعملنا متقبلا، وارزقنا بنين وبنات يكونون قرة أعين لنا في هذه الدنيا وذخرا لنا في الآخرة يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، فاقبل دعاءنا ولا تخيب رجاءنا. يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين،
اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم يا رب العالمين يا من بيده ملكوت السماوات والأرض، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترزقنا ذرية صالحة مباركة، وتهب لنا ذكرا يقر به أعيننا ويكون عونا لنا في الدين والدنيا. اللهم يا خالق كل شيء، يا من تهب لمن تشاء إناثا وتهب لمن تشاء الذكور، نسألك من فضلك العظيم أن ترزقنا ولدا ذكرا بارا تقيا نقيا، جعله الله قرة عين لوالديه. اللهم يا وهاب يا رزاق، اجعل حملنا سهلا ومولودنا معافى سليما من العيوب. اللهم إنا ندعوك كما دعاك نبيك زكريا عليه السلام حين قال رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين، فاستجب لنا كما استجبت له. اللهم يا من أنبت مريم نباتا حسنا وكفلها زكريا، أكفلنا برحمتك وارزقنا الذرية، أكفلنا برحمتك وارزقنا الذرية التي نتمناها. اللهم يا من بيده نواصي العباد، لا تحرمنا من لذة الوالدة الصالح، واجعل بيتنا مليئا بالأفراح بوجود ذرية تسبح بحمدك وتعبدك. اللهم ارزقنا ذكرا مباركا يكون حلفا صالحا لنا يا رب العرش العظيم. اللهم إنك أنت العليم القدير، قدر لنا ما تقر به أعيننا وتطمئن به قلوبنا. يا رب ارزقني ولدا ذكرا، يا رب ارزقني ولدا ذكرا، يا رب ارزقني ولدا ذكرا. اللهم يا من بيده الأمر أعطنا سؤلنا ولا تحرمنا فضلك يا كريم يا وهاب. اللهم إنا نسألك بأنك الله الذي لا إله إلا أنت أن ترزقنا من الذرية ما يقر العين ويفرح القلب، ذكرا مباركا يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا من لا ينام ولا يغفل، احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بركنك الذي لا يرام، واحفظنا بعزك الذي لا يضام. اللهم اجعل سعينا مشكورا وذنبنا مغفورا وعملنا متقبلا، وارزقنا بنين وبنات يكونون قرة أعين لنا في هذه الدنيا وذخرا لنا في الآخرة يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك،
فاقبل دعاءنا ولا تخيب رجاءنا. يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم يا رب العالمين، يا من بيده ملكوت السماوات والأرض، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترزقنا ذرية صالحة مباركة، وتهب لنا ذكرا يقر به أعيننا ويكون عونا لنا في الدين والدنيا. اللهم يا خالق كل شيء، يا من تهب لمن تشاء إناثا وتهب لمن تشاء الذكور، نسألك من فضلك العظيم أن ترزقنا ولدا ذكرا بارا تقيا نقيا، جعله الله قرة عين لوالديه. اللهم يا وهاب يا رزاق، اجعل حملنا سهلا ومولودنا معافى سليما من العيوب. اللهم إنا ندعوك كما دعاك نبيك زكريا عليه السلام حين قال رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين، فاستجب لنا كما استجبت له. اللهم يا من أنبت مريم نباتا حسنا وكفلها زكريا، أكفلنا برحمتك وارزقنا الذرية، أكفلنا برحمتك وارزقنا الذرية التي نتمناها. اللهم يا من بيده نواصي العباد، لا تحرمنا من لذة الوالدة الصالح، واجعل بيتنا مليئا بالأفراح بوجود ذرية تسبح بحمدك وتعبدك. اللهم ارزقنا ذكرا مباركا يكون حلفا صالحا لنا يا رب العرش العظيم. اللهم إنك أنت العليم القدير، قدر لنا ما تقر به أعيننا وتطمئن به قلوبنا. يا رب ارزقني ولدا ذكرا، يا رب ارزقني ولدا ذكرا، يا رب ارزقني ولدا ذكرا. اللهم يا من بيده الأمر أعطنا سؤلنا ولا تحرمنا فضلك يا كريم يا وهاب. اللهم إنا نسألك بأنك الله الذي لا إله إلا أنت أن ترزقنا من الذرية ما يقر العين ويفرح القلب، ذكرا مباركا يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا من لا ينام ولا يغفل، احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بركنك الذي لا يرام، واحفظنا بعزك الذي لا يضام. اللهم اجعل سعينا مشكورا وذنبنا مغفورا وعملنا متقبلا، وارزقنا بنين وبنات يكونون قرة أعين لنا في هذه الدنيا وذخرا لنا في الآخرة يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك
فاقبل دعاءنا ولا تخيب رجاءنا. يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم يا رب العالمين، يا من بيده ملكوت السماوات والأرض، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترزقنا ذرية صالحة مباركة، وتهب لنا ذكرا يقر به أعيننا ويكون عونا لنا في الدين والدنيا. اللهم يا خالق كل شيء، يا من تهب لمن تشاء إناثا وتهب لمن تشاء الذكور، نسألك من فضلك العظيم أن ترزقنا ولدا ذكرا بارا تقيا نقيا، جعله الله قرة عين لوالديه. اللهم يا وهاب يا رزاق، اجعل حملنا سهلا ومولودنا معافى سليما من العيوب. اللهم إنا ندعوك كما دعاك نبيك زكريا عليه السلام حين قال رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين، فاستجب لنا كما استجبت له. اللهم يا من أنبت مريم نباتا حسنا وكفلها زكريا، أكفلنا برحمتك وارزقنا الذرية، أكفلنا برحمتك وارزقنا الذرية التي نتمناها. اللهم يا من بيده نواصي العباد، لا تحرمنا من لذة الوالدة الصالح، واجعل بيتنا مليئا بالأفراح بوجود ذرية تسبح بحمدك وتعبدك. اللهم ارزقنا ذكرا مباركا يكون حلفا صالحا لنا يا رب العرش العظيم. اللهم إنك أنت العليم القدير، قدر لنا ما تقر به أعيننا وتطمئن به قلوبنا. يا رب ارزقني ولدا ذكرا، يا رب ارزقني ولدا ذكرا، يا رب ارزقني ولدا ذكرا. اللهم يا من بيده الأمر أعطنا سؤلنا ولا تحرمنا فضلك يا كريم يا وهاب. اللهم إنا نسألك بأنك الله الذي لا إله إلا أنت أن ترزقنا من الذرية ما يقر العين ويفرح القلب، ذكرا مباركا يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا من لا ينام ولا يغفل، احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بركنك الذي لا يرام، واحفظنا بعزك الذي لا يضام. اللهم اجعل سعينا مشكورا وذنبنا مغفورا وعملنا متقبلا، وارزقنا بنين وبنات يكونون قرة عين.
يكونون قرة أعين لنا في هذه الدنيا وذخرا لنا في الآخرة يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك فاقبل دعاءنا ولا تخيب رجاءنا يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.